عاودوا لي le rendez-vous تاعي باش نروح la préfecture في نابولي le 25 juin. Le rendez-vous تاع le 24 janvier t'annula. معليش، يعني شغل فرحت لها ثاني، عاود ولا لي espoir. قلت يعني le 25 جونفي او اسمو، استغفر الله يا ربي، le 25 جوا هكذاك نروح نرفد وراقي من نزيد شهر 3 شهور نروح نهبط البلاد نشوف العائله، la famille. على بالكم واحد كي عنده 4 سنين هكذاك في الغربة يعني يفرح شويه، راح يهبط يشوف والديه، احبابه واصحابه منه من يعني طلع لي ال moral. يعني والله الحمد لله ما شاء الله. كي فات جونفي دخلنا في février، mars وقرب رمضان. مارس كيف كان في العام اللي فات دخل رمضان في افريل ثاني، دخل في افريل شغل دا شوية من افريل. كنت رايح للخدمه، عيطت لواحد خدام جديد هنايا وانا في التليفون هذاك صرات لي كارثة على جال puce هذيك تاع الطليان، وال rendez-vous هذاك راح يدخل لي la puce هذيك تاع الطليان وانا ديتها معايا للخدمه. عيط لي هذاك، طفى لي التليفون، نحيت ال puce هذيك تاع الطليان، رجعت في التليفون هذاك الاخر la puce تاع فرنسا ودرتها تحت مور la pochette هذيك كيما يديروا كاع الناس. كنت نمشي ب trottinette حتى كي دخلت للدار رحت باش نرجع la puce هذيك تاع الطليان التليفون لقيتها راحت. يا خوتي اقسم بالله يا خوتي وليت صفر، الدم نشف لي، parce que la puce هذيك اللي تاع الطليان اللي هذه راح يدخل لي rendez-vous، وباش تعاودها لازم نروح نعاود نهبط للطليان وقصة وامورات وانا خدام، وتعاود تهبط TGV train les frontières يجي النيس يديني يدخلني. يعني صرات كارثة كبيرة على جال puce. قلت للسيد هذا، قلت يا ولدي ها واش كاين، راحت لي puce. يعني هو ثاني تشوكا، خلع، يعني قال لي كيفاش rendez-vous منا عندك rendez-vous في la puce لازم يعني هذاك ثاني زاد دار لي stress وخلطها لي، منا راح يبعثوا لك rendez-vous منا l'adresse شكون هي، parce que كاينين deux préfectures في نابولي، كاينه واحد من وواحد من، يعني خلطها لي شغل داني هبلني في هذاك النهار هبلني. قال لي راح تجي درك هكذا، راح تجي للطليان قبل ما نروح نهبط لروما، هو عنده rendez-vous ات يروح منه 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 من. عيطت للمعلم تاعي قلت له بلي غدوه راني رايح هابط للطليان. خليت الخدمة وشديت TGV Paris Nice، ومن نيس وكي وصلت لنيس بديت نعيط له نعيط له ما حبش يجيني لنيس باش يدخلني في les frontières، parce que الدخلة تاع الدخلة على بالكم صعيبة شوية هكذا اختلعت، ما حبش يجي. قعدت هناك من 12 تاع من 12 نص نهار حتى قريب 4 5، هذاك ما حبش يجي باش يديني، نعيط له ما يريبونديليش. وعلى بالكم les trains من نيس لهناك الفانتيميليا باش تهبط لتحت يحبسوا maximum 8. كنت على ربي réservé ال train تاعي نيس لوسمو ساريمو ولا ساريمو ولا سانيارمو، واحدة فيهم هكذا. réservé ت ال billet تاعي لهناك، اتكلت على ربي وهبط. هبط في واسمو، هبط في فانتيميليا، هبط برك في فانتيميليا طلعوا الحنوشه، ماشي طلعوا، تلقاهم في le quai تاع ال train، تلقى في la gare، لقيناهم في ال train هكذا يشوفوا في الناس ومن سلكنا ربي، يعني الحمد لله سلكنا ربي. رحت لل guichet قطعت ال ticket ثاني من فانتيميليا ساريمو، ساريمو ولا سانيرمو، المهم l'essentiel vite رحت لهناك. وكي وصلت لهناك بديت نعيط للسيد، نعيط له نعيط له ما يجيبونيش. عيطت l'avocat يا قلت له voilà راني في هنايا قدام البيرو مصباح نعيط له ما يجاوبنيش. وكيفاش قال l'avocat صافي قالوا هبط. هو من هذاك النهار غد قبل من نهار قال لي ارواح، وكي رحت له قال لي ما على باليش بلي راح تجي هذا النهار، قريب بيتني ليلة برا. معليش منو من داني للدار، يعني الحمد لله، يعني malgré escroc وليد حرام، يعني هذه ما خلانيش برا ومنو من يعني دا على بالكم l'essentiel. وكي داني للدار هكذا بيت فطرت هكذا شغل بالبيض والسردين ودرت هكذا l'essentiel، فطرت كنت صايم في هذاك النهار. وقال لي غدوه راح نروحوا للفودافون باش نريكوبيرو la puce تاعك، قال لي maximum نهار تطلع لباري تعاود تطلع، قال لي راح نديك لنيس ومن نيس تعاود تطلع. قلت هيا الحمد لله maximum نضيع يومين 3 ايام يا خويا معليش ما كان حتى مشكل. غدوه من ذاك جا صباح رحنا لفودافون هذيك، كي رحنا لفودافون قلت له بلي راحت لي puce من ومن ومن حبيت تعاودي لي وحده puce اخرى. قال لي راح تروح لل commissariat ودير déclaration de perte دير هناك ومن دخلوها لي في ال commissariat. هو قلت له انا نروح، قال لي ما تروحش انت فيها risque من passeport تاعك، وحنا على بالك رانا بدينا امورات بدينا procédure فيها تخلاط من ومن، بدا يوسوسني ثاني هذه. Après قال لي انا عندي الحل، قال لي عندي واحد صاحبي يجي يروح ب la pièce d'identité تاعو هو ونمدو له ال numéro تاعك، راح يدير déclaration de perte على ال numéro تاعك باسمه. وقال لي كي يجيب لنا déclaration نروحوا للبيرو نموديفيوها، نرجعوا الاسم ونحيو ال numéro d'identité تاعو، نرجعوا ال numéro ال passeport تاعك منو من. الحمد لله، قلت يا مالا مفروزه. قال لي بصح راح تدفع 350 اورو للسيد هذا شغل القهوة تاعو. بديت ثاني انا، رمضان، هبطوني من باري، الميزيريه كحله، دخل les frontières توسويس، تمرميد، تهربيب، هبلوني. وقال لي تزيد تمد لي 350 اورو. على بالكم هنايا باش على بالكم دراهم دراهم، 350 اورو صاحبي دراهم. تخزرت خزرت، لقيت انا بلي انا الخاسر، خاسر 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 خاسر. انايا عطيت له 350 اورو تاعو، راح السيد يتفاهم معاه ولا منه منه من. ولينا نتبعوا في السيد هذاك. السيد هذاك ضربني 15 يوم وانا في الطليان قاعد، رمضان هناك والشهر نصوم. chaque ما نفطر نفطر ببوسمو. كل ما نكسر رمضاني ونروح نفطر، نفطر ببوسمو، بال thon والبيض وال pain complet. وكي نروح نتسحر، نتسحر ب les gâteaux هذوك ومنا ومنا. يعني 17 يوم قعدتها في الطليان. فكروني في الايامات الاولين اللي دخلتها من سلوفينيا على تريستا، يعني فوت سمانه كحلة هناك. عاود فكرها لي، كرهت الطليان وكرهت الطلاين وكرهت تاوعنا هذوك les escrocs هناك. السمانه الاولى، السمانه الزوجه، السيد هذا مرة يقول لك اني رحت لقيت la chaîne وهذه وهذه. شغل على بالكم القوالب، حكايات، كل واحد كيفاش يحكي لك. كي يدير لك دراهم يبدا يحكي لك، شغل تولي تحل فيه باش يدير لك. En plus راك مخلص ال service هذاك تاعو، شغل تروح ديكلاريني اني مخلصك، روح ديكلاريني مخلصك، شغل راح يديرها لك باطل. جبدنا معاه حتى رحنا درنا déclaration، جبناها، رحنا البيرو، تاك تاك تاك، modification، موديفينا هذه هذه هذه، رحنا الفودافون. اوكي، وصلت للفودافون، اديت ال passeport تاعي ولا déclaration، عطاو لي puce منه من. قال لي هكذا 30 دقيقه، 30 minutes، ال puce تاعك تولي تمشي. معليش، مونتيتها في التليفون وجيت مولي للدار. وكي وليت للدار فاتت ساعه، 2 سوايع، وحنا كنا الجمعة وفودافون هذيك ما تخدمش بال week-end. يا خويا لقيتها ما تمشيش la puce. كي عيطت قلت له ال puce هذيك ما تمشيش. يا après دخلت شفت بلي لقيت فودافون هذيك ال samedi dimanche ما يخدموش، وكان هذاك نهار الاثنين طاح férié ثاني، ما على باليش واش كان في الطليان. شغل 3 ايام وانا نستنى على جان راح نولي لهذاك السيد نقول له بلي la puce هذه ما تمشيش. يعني تمرميده كحلة في تمرميده كحله، وزيد خلاص لي la connexion تاعي، la puce تاع فرنسا خلاص لي la connexion. شوف، ضربت 3 ايام وانا في الدار نشوف في الحيط ونشوف في الحيط ونشوف في الحيط، نشوف التليفون، ما على باليش واش ندير. على بالكم الطليان هذاك باش تلقى wifi، wifi برا ما تلقاش يا ربك، ويفي برا ما يسع، ويفي برا باش تكونيكتي تعيط وانا ما على باليش ما يسع. C'est rare وين تلقاه في l'espace هكذا public. فات السبت، الحد واثنين وثلاثه، صدمت لهم الفودافون، عاودوا لي puce. قلت يا كي ما تمشي نستنى 30 دقيقة ثانية ولا نص ساعه، تقول لي ما تمشيش ومن ومن. هكذاك درتها في التليفون، يا ربي même pas 10 minutes ولا تمشي la puce هذيك. عيطت لها، بعث des messages تمشي هكذا. عيطت له قلت يا ودي la puce راهي تمشي، اروح طلعني لنيس باش نطلع لباري قبل ما توصل ل5، parce que train الاخر من نيس لباري maximum من 5:30، maximum من 5:30. قال لي درك نشوف منو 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 من دا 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 داني حتى لقيت بلي c'est impossible يطلع لي. شوف، من البلاصة هذيك ال village هذاك اللي عايش هو النيس راح نديرو واحد الساعة و10 دقائق. قلت يعني توصل لنيس الساعة 10 دقائق، يعني محال راح نلحق ال train الاخر في نيس. اذا ريزيرفيت ال billet راح يضيعوا لي ثاني دراهمي pour rien. ما لا قلت له غدوه نبروغراميو. شوف، قال لي عاد الليلة ثاني نعاود لك نشوف كيفاش نبروغراميو، كيفاش نديك غدوه. امشي امشي امشي، عيط له غدوه من هذاك، قال لي ما نقدرش منه منه من، قال لي خليها لغدوه. ضربت هكذاك ثاني معاه واحد 4 ايام ولا 5 ايام باش جابني النيس. وعاود كي وصلت النيس طلعت لباري هنا لقيتها يومين طاح العيد، يومين طاح العيد. يعني على جال puce، شوف شحال ضربت، قريب شهر رمضان وانا في الطليان نضرب السردين وال thon ريو ماري والبيض و les gâteaux. هكذا رمضان ضربتو stress وتوسويسات وتهربيبات، يهبلوك الناس كيما هذو يهبلوك.